انا دلوقتي بس فهمت يعني ايه امي كانت بتقول لي الله يرحمها انها بتدعي لي ليل ونهار. انا بجد انت غيرتي حياتي، انت فرحتيني، وانا نفسي اعمل مستحيل عشان اليق بيكي. طب وتفتكر المستحيل ده ممكن يكون ايه؟ بصراحة مش عارف ايه اللي الواحد المفروض يعمله عشان اوصل للمكانة اللي تكوني راضية عنها. يا سلام، ده اللي عندك ده ممكن يخليك تبقى اهم من جاسر نفسه. مستر جاسر كده مرة واحدة، وانا ايه بس اللي وصلني لجاسر؟ بقولك تبقى اهم من جاسر، تقول ايه اللي وصلني؟ تفتكري؟